وبما أن الأطفال هم ضيوف هذه الاحتفالية، فإنني أتمنى من خلالهم لكل الأطفال الجزائريين وأطفال العالم كل النجاح والتوفيق في حياتهم باعتبارهم جيل المستقبل، ولكي يكون كل يوم عيد لنا. وأطلب بإلحاح لأطفالنا كما تحبوا والديكم كما يحبوكم بالتزام بتدابير الوقاية، وعيد سعيد إن شاء الله.